الحب استاذ اثير هو يعني انا مفهومي او نظرتي عنه هو انتحار، بس بموافقة الاهل والاصدقاء. يعني شلون حسيت نفسك شاعر؟ ام تحكي ويا الرصاصة تقولها ها بالله ايش لقيت بصدرك الليل؟ يا الفرهدت شيبي وشيلتي وحيلي. الله اكبر. النساء دائما يجي من وراها الخير، شايف لك مرة ما جاي من وراها خير؟ ما ادري انا اسالك. انا بالنسبة لي ما شايف، انا كل النسوان شايفين واعرفن كلهن جابن خير. يعني اقصد امي، خالتي، عمتي، ذن يعني. عندك قصائد جميلة، انت رجل مهمل يعني. نعم. اخذها مني. وتعبر الجمل من زرف الابره. الله الله الله. كنت من تشتهين تدور اعذار، وتعبر الجمل من زرف الابره، كنت اتنفسك من الروازين رغم ما كان حبك قطرة قطرة. كنت راسم الكل شي من البدايات، كانت خطتك ما بيها ثغر.